الرحيم. في هذا الفيديو ان شاء الله بحول الله غادي نشوفوا الرولي د فاس لو فونكسيونمون ديالو. داكور. دونك كيف ما كتشوفوا الرولي د فاس عنده 6 ديال لي بورن. دونك عندنا لا بورن اللي كنبرونشيو فيها لا فاز L2، لا بورن اللي كنبرونشيو فيها لا فاز L3، وعندنا لا بورن اللي كنبرونشيو فيها لا فاز L1. داكور. وعندنا لا بورن اللي كندير فيها لو نوتر، كيبقاو لنا جوج ديال لي بورن ديال دو كونترول. بالنسبه لابورن واحد كنجيبو لها لافاز، كناخدو واحد لافاز بارمي لي 3 فاز اللي عندنا، كندخلوهم لابورن 1 ولا سورتي اللي عندنا في لابورن 2. دونك عندنا لا سورتي اللي في لابورن 2 هنايا في كديوها كنكوموندو بها واحد الكونتاكتور. داكور. دونك هنا فاش كيكون عندنا واحد ان مونك د فاز، يعني اما المونك د فاز في L1 ولا في L2 ولا في L3، اشنو كيطرا؟ هاد كاين واحد الكونتاكت ما بين هنا اللي هو نورمالمون فيرمي. اشنو كيطرا ليه؟ كتاكسيتا عندنا واحد لابوبين، وبالتالي هاد الكونتاكت اللي هو اللي كاين ما بين واحد وجوج اللي هو نورمالمون فيرمي كيولي هنا اوفير، وبالتالي كنقطعو الكوموند على من؟ على هاد الكونتاكت هذا اللي كيديماري لنا هاد الموتور هذا. داكور. دونك كيف ما شفتو في هاد الشيما اللي عندنا هو ان ديماراج ديريكت ديال هاد الموتور هذا. داكور. موتور تريفازي هكاش. دونك عندنا كيف ما كتشوفوا هذا سي لو رولي تيرميك، وهذا ان كونتاكتور دو كوبيتاسيون يعني باش كنكومونديو ا ديستونس الموتور، وعندنا هذا هو الرولي د فاز، وهنا عندنا لي زونطري ديال لي لين L1 و L2 L3. داكور. دونك هنايا احنا بينا كيفاش هاد الرولي د فاز كيخدم. دونك كندخلو له هاد لي 3 فاز، كنعاود نقولها. هاد لي فاز، لا فاز الاولى كتمشي ل L1، لا فاز الثانيه كتمشي ل L2 كيف ما كتشوفوا هي في L2، ولا فاز الثالثه كتمشي ل L3. ولو نوتر كنديو فين؟ لو نوتر كيبقى عندنا كتبقى عندنا لا برونش 1 و 2. هاد ال 1 و 2 كندخلو لها لا فاز، نقدروا ندخلو لا فاز 2 ولا ندخلو لا فاز 3 ماشي مشكله. دونك فاش كندخلو لا فاز 1 كندخلو لا فاز 1 الا كان ان ديزيكيليبر، سيتادير واحد في هاد لي فاز هادو ما خدامينش، كاين واحد ان بتيت كونتاكت اللي هو مسدود ما بين واحد و جوج. شنو كيطرا ليه؟ كيتفتح وكيقطع لنا لا كوموند على هاد الكونتاكتور هذا، وبالتالي الموتور كيوقف. داكور. دونك هادشي اللي كاين في هاد الرولي ديال الفاز. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.